هذا هو الشكل النهائي ديال العقاد، هو هذا. هانتوما كي كيطلعوا، انا وريتكم. واش العشران، السلام عليكم. من بعد ما سالينا القفطان ديالنا غادي نوريكم الطريقة ديال تلصاق العقاد. قلتوا لي ورينا كيفاش تلصق العقاد، غادي نوريكم الطريقة ديال تلصاق الخوت. المهم القفطان ديالنا ها هو، اللي بغى شي حاجة مرحبا به. الخدمة شوفوا الخدمة كيفاش دايرة، راه شي حاجة ديال اليد، يعني مخدوم، شي حاجة مخدومة باليد، شي حاجة في بلاصتها، شي حاجة متقونه. ها شوفوا الخدمة كيفاش دايرة. بالنسبة للطريقة ديال العقاد ها هي، غادي نوريكم التلصاق كيفاش داير. يعني قلتوا لي ورينا كيفاش تلصق العقاد، غادي نوريكم التلصاق ديال العقاد. واللي بغى شي حاجة مرحبا بكم. ديروا متابعه الخوت، بارطاجيو الفيديو، يطلع لك الفيديو بارطاجي لي المتابعة وتبع الفيديو. طريقه العقاد هي هذه الخوت. مثلا الا كانوا قاصحين راه كدير لهم هذيك اللعيبة هكا كيفسخوا، كيطابوا من هنا كيوليو رطب. ايوا صافي، كنبقاو غادي نكلصقوا هكا على هاد الطريقة هادي. كتشدي غير واحد شوية في المفتل وواحد شوية في العقدة وكتبقاي غاده، يعني العقدة تجي حتى ختها، ما تجيش شي حاجة، ما تجيش بعيدة ولا تجي العقدة حتى ختها، وكتمو غادا كتعقدوا على هاد الشكل هذا. المهم غادي نوريكم الطريقة ديال التلصاق، راه ساهله الخوت، يعني ماشي صعيب ولا. والتلصاق ديال العقاد كيمشي على هاد الشكل هذا، ها نتوما كيفاش داير. ديروا متابعه الخوت، بارطاجيو الفيديو باش يوصل للناس اللي باغيين يستافدوا الطريقة ديال العقاد ولا بزاف ديال، يعني كنديروا معلومات ديال الخياطة. يعني الا درتي متابعه يبقى يوصلك اي فيديو لحتو، راه يبقى يوصلك انت الاولى باش تفهمي طريقه الخدمة كيفاش دايرة. راني وريتكم كيفاش دوزوا السفيفه، درت لكم فيديو كيفاش ديروا الجوج، دابا راه كندير لكم فيديو كيفاش ديروا العقاد. واللي بغى شي حاجة مرحبا به. تخيطي شي حاجة، بغيت تخيطي شي حاجة، يعني عندك الثوب ديالك مرومه هنا دي خصك، خاص غير اللي يخدم لك، مرحبا بك. النمرة اللي حطيتها لكم حطها في فيسبوك وانستغرام، يعني في اليوتيوب ما حطلكمش النمرة، ولكن تواصلوا معايا في الخاص. اللي بغى شي حاجة يتواصل معايا في الخاص مرحبا به، ولا في التعاليق، راه كنقرا التعاليق ديالكم، راه التعاليق كاملة كنقراها. المهم ندير لكم هذا الفيديو هذا. لصقت العقاد راه ساهل الخوت، ماشي صعيب ولا. ها نتوما الطريقة كيفاش دايرة، وكنمشيو معاه على هذا الشكل هذا، كنمشيو معاه هكا حتى لتحت. نتمنى يكون داكشي كيجي واضح والشرح كيكون باين. هاد الفيديو ندير لكم طويل شوية باش تتبعوا المراحل ديال التعقاد كيفاش دايرة، يعني الطريقة ديال تلصاق العقاد. واخا طويل غتستافدوا منه بعدا. ها نتوما الطريقة ساهله صافي. كيتسالي لنا الخيط هنايا، ما كيتسالك الخيط كتقطعيه هكا بالمقص، وكنديرو خيط اخر. المهم كديري هكا على جوج الخيط، والشمع ضروري تشمعيه باش ما يتعقدلكش الخيط، يعني ضروري خصك تشمعيه. الخيط كيكون على جوج باش ما يتفسخش دغيا ولا، يعني ملي كديري العقد كديريهم في بلاصتهم كيمشيو لاصقين، ما كيمشيوش مدايرين ولا. نتوما الخدمة كيفاش دايرة. صافي كنمشيو عاوتاني للعقده الاخرى هذه اللي درناها، كترتقي فيها هكا على حساب هذا الشكل هذا باش ما تفسخ ما والو. كترتقي فيها على هذا الشكل هذا وكتبقاي هذاك تخدمي. المهم هذه هي الطريقة ديال التلصاق ديال العقاد. عجبوكم هاد الفيديوهات الطوال نبقى ندير لكم فيديو كامل، يعني حتى تنسالي البياسه كاملة. ها انتم العقاد راهم ساهلين، راهم ماشي صعابين ولا. ها نتوما ديروا متابعة، بارطاجيو الفيديو باش يوصل الناس اللي باغيين يستافدوا باغيين يتعلموا. راه ملي كنشد شي حاجة كنخيطها يعني قدامكم، يعني ماشي كنوريكم الطريقة كيفاش دايرة الخدمة وال finition وكل شيء. على ال finition الخوت، ملي كتكون ال finition مزيان راه كيكون بياسه كطلع زوينة القفطان. ولا هذا راه قفطان بالمناسبة، هذا راه قفطان الخوت. وهذا هو الشكل النهائي ديال التلصاق د العقاد. هذه هي الطريقة الصحيحة كيفاش تلصقوا العقاد ويجيكم العقاد يعني واقفين، ما يجيكمش ناعسين ولا. هذا هو الشكل النهائي ديال العقاد، هو هذا. ها نتوما كي كيطلعوا، انا وريتكم المرحلة كيفاش تلصقوا. يلا تحياتي لكم، وعطيو لي الراي ديالكم في التعاليق، ديروا متابعه، بارطاجيو الفيديو، وتهلاو في راسكم.